فحل special مميز هذا الطير، تفرجوا عليه. 2018، يحمل الرقم 1554208، تفريخ البطل سالم ابو سجاد، سالم شامية بالديوانية. هذا الطير البيدي ابوه من حمام الهيرمان كوستر، ابوه 2010 اللي هو ابن النيو روسي على العورة، يعني هذا الطير يصير حفيد النيو روسي على العورة مباشر. ام هذا الطير فالوين، تفريخ شيخ مهدي. طبعا ام هذا الطير انتجت فوق ال10 طيور، انتجن ابطال بسباقات الرصافة. وهذا الطير البيدي ابوه من النوادر اللي دخلت العراق والتسطيح. طبعا ملاحظة، اخت هذا الطير عندي من الاب 2017 صلحت تصليح خرافي، ما طبقتها على طير اذا ما صلحت، وابنها سجل او ابنها انتج فحل عملاق. فرجوا عليه، طير جوازاق ترى، فرجوا عليه. صلوات على محمد وآل محمد. جسمانية full، 1 على 1. تفرجوا عليه، بالخير على اللي ياخذ هذا الطير يا ولد.